السلام عليكم، إن شاء الله تكونوا على خير بصحة جيدة إن شاء الله يا ربي. اليوم جيتكم بواحد الوصفة خفيفة ظريفة طويجن في 10 دقائق. هنا خديت الكفتة بعد ما درت لها التوابل ديالها، درتها بهذا الشكل هذا، قرصتها قريصات، ودزت قطعت بطاطا دوائر ومطيشة، وجدت شرمولة شرملتهم مزيان. من بعد قطعت بصيلة في الطاجين شلطتها، ديك الشرمولة اللي بقات ليا كبيتها مع ديك البصيلة وخليتها تشحرات مزيان. يا ابخي غادي ندوزو ونستفوا الخضيره ديالنا بهذا الشكل. نتوما ليكم الاختيار، الا كتعجبكم شي خضيره معينه تقدروا تزيدوها دنجال قريعه. انا كنفضل هذا الثلاثي فقط، كيشكل لينا واحد المذاق رائع في هذا الطويجن. نتمنى ان شاء الله تجربوه، غادي ينال الاعجاب ديالكم. هنا كنستمر بنفس الطريقة. غتقولوا لي علاش ما جربتيهش عادي وتستفيد؟ لا، يعني العين كتسبق. ملي كنستفوه بهذه الطريقة هذه كيجي يا سلام، لا في المنظر ديالو ولا في المذاق ديالو. نتمنى تجربوا هذا الطويجن هذا، غادي ينال الاعجاب ديالكم ان شاء الله. هنا غادي نكمل بنفس الطريقة، كنستف الخضيرة ديالي. تقدروا تعتمدوا الخضرة كاملة في هاد الطاجين، يعني بنفس الطريقة تشدوا الخضيرة كاملة تقطعوها دوائر وتشرملوها، الكميه اللي عندكم ديال الكفته حتى هي شدوها وديروا لها التوابل ديالها وديروها قريصات. ومن بعد كتبقاو تستفوا هكا هاد الدوائر بهذا الشكل هذا. ترى العين كتسبق، ضروري ما نزوقوا. نتمنى ان شاء الله الاقتراح ينال الاعجاب ديالكم. غبرت عليكم بزاف، نتمنى نشوف التشجيعات ديالكم هكا باش تخليوني نشارك معكم كلشي. ملي كيقل التفاعل صافي ما كيبقاش خاطر ديال التصوير المونتاج. نتمنى ان شاء الله تخليو لي تشجيعاتكم على الفيديو، ونتلاقاو ان شاء الله في وصفه جايه في اقتراح بسيط. صافي مبقاش الخاطر ديال الوصفات المعقدين، غنبقى نشارك معكم غير الوصفات البسيطه اللي توجدوهم في 10 ديال الدقائق. هنا راه الطويجين كيغلي، راه قريب نطفي عليه. وبصحه الغدا ديالكم،